الله بيوفقك، احترم حالك. ناتاشا، this is غسان my driver. Hi غسان. انا my driver؟ لا خلص روقي، عم نقول لك المخلوقة في من وراها رزقة كتير كبيرة، علاقتها كتير قوية، كلياتنا رح نستفيد. لك رزقة شو؟ لك احترم حالك، لك الله لا يوفقك. شوفي. شكلنا هوا.